بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فخلق السماوات والأرض ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسلمين قليلا ما تتذكرون وإن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله له فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم وأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم ربكم فتبارك الله رب العالمين ولحد لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين قل إني نريد أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاء من البينات فكبروا للمحسن رب العالمين والذي خلقكم من طين ثم قدر والذي خلقكم من تراب والذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من كفرنا من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون والذي يخشى فيريد بين أقوام فإنما يقول له كن فيكون ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله ثم يصرفون الذين كذبوا بالكتاب فإنا أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون في الأولاد في الأعناق والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون ثم قيل لهم أينما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين ذلكم بما كنتم تطرحون في الأرض بغير الحق إلا كنتم تمرحون ودخلوا أبواب جهنم خالدين فيها وكسب الله المتقين فاصبر إن وعد الله حق فإن كانوا ينك بعضا فإن يعدهم ولتلقينك فإلينا يرجعون ولنرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من نقص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآيات إلا بإذن الله فإن جاء أمرهم يقول يا بالحق وقاسنا أولئك المبطلون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعليكم تحملون ولمن آيات الله أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم أشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاءهم رسل بالبينات فرحوا بما
فلما رأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا مشركين فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله الذي قال فلن في عبادي وخاسر أولئك الكافرون الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حميد تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آيات القرآن عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي القوم يرضى فيها وقدر فيها أحوالا في أربعة أشهر سواء للسائل ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض طوعا أو كرها قالتا أتينا طاعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وسجلنا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأرسل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين أنزل ملائكة فإنا سمعنا بما أرسلتم به كافرون. فهم عادوا واستكبروا في الأرض بغير الحق فقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده
الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام حساب لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أقسى وهم لا ينصرون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا الأعمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين صلى الله عليه وسلم. سبحان الملك والملك سبحان العزة والعصمة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الذي لا إله إلا هو لا يمسكون ولا يقرب الملائكة والروح. اللهم اجعلنا من النار يا مجيب يا مجيب يا مجيب. صل على الصلاة محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوا شهد عليهم سمعهم أبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وما كنتم تستطيعون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
وقيضنا لهم قرناء وسجلوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. الله أكبر. بسم الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنسينهم أسوأ الذي كانوا يعملون ذلك جزاء أعدائنا إنا لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا ضلانا من الجن والإنس نجعلنا تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فإذا قرأت نصر الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالذي أحسن كيد الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعلمون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له وله يسجدون الله أكبر الله أكبر ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحيا لكم الموت إنه على كل شيء قدير إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتي من بين يدي ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد ما يقال لك إنما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وعقاب أليم ولو جعلناه قرآنا عالميا لقالوا لولا فصلت آياته عربي قل للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون بالآيات فهم عليهم عذاب أولئك الذين من عذاب بعيد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فإنهم لفي شك منه مريب من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد إليه يرد علم الساعة وما تخرج من الثمرات من أكمامها وما تعمل من أنثى ولا ترجع إلا بعلمه فجاء عبادهم فإن شرك لئن قالوا آمنا كما منا شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وضلوا ما لهم من محيص فلا يسمع الإنسان من دعاء الخير لئن مسه الشر فيئوس كنوز ولئن ذقناه نعماء ولئن ذقناه رحمة منا من بعد ومسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب فإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه فإذا مسه الشر فذو دعاء عظيم قل أرأيتم لو كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد سنريهم آياتنا بالآفاق والأنفس حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يأت بربك أنه على كل شيء شهيد ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد وسلم. اللهم اصلح صدوري في نفقي، اللهم احفظني بالقران العظيم، واجعلني إماما غفورا ورحمة. اللهم ذكرني مما نسيت وعلمني مما جهلت، وارزقني تلاوته آناء الليل